باع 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 لاين اهلها، باع كله خيس، باع كله خيس. غير قاعدين حواسم. لا حواسم بتقول لي انا مدلله مدلله مدلله. استغفر رب لا اله الا الله. باع بيت اهلها، باع بيت اهلها، والله حواسم بيت اهلها والله. اي حواسم. وتقول انا مدلله ومدلله حواسم كله. طبعا ما اشترى بيت، كله ذباهم علي خطيه. ابوش اي انا ايش دب ايش سوى لك والله. هي شايفه ابوه ولا لا؟ اي ابوه شلون ابوه يتفلس على الباجله. شايفه ابوه؟ رب ابوي فديته. فديته ابوه كان هذا جد حنش احلى منك.